Bonjour، السلام عليكم، أزول فلاون، ان شاء الله هاتيلين bien وكن يغوارا بخير الليل تزمر في الصحة. Voilà، تيلينوك en bonne santé. Voilà الحباب، انا اليوم واش ندير معاكم خياتي؟ انا عندي شوية le spaghetti، الحبة كاملة، d'accord خاوتي. وهنا عندي les épices، voilà، عندي la moutarde، عندي فلفل كحل، عندي كمون، عندي حبه جمبو، عندي جنجبين، وعندي هدايا فيه كلش تاني باش ندير للحوت، bien sûr le poisson اللي شريتو هذيك خطره، وحنديرو في ال four خاوتي. وانا واش ندير معاكم؟ ونزيد له طوماطيش، نديرو هنايا في ال plat، نفرش له طوماطيش هكا، ندير له طوماطيش ومن بعد وندير له les épices، d'accord خاوتي. Voilà la tomate، voilà، حطيت الماء قدامي، d'accord خاوتي، وباش نديرو في الكوشة، d'accord خاوتي، هكا باش نتفاهموا. انا ما نطولش معاكم la vidéo. Voilà، على بالكم طوماطيش هادية كيما يقول واحد شريتها جديدة معنا نشوفوها، d'accord خوتي. انا ماش حابة ندير له بزاف طوماطيش ولا غير باش يطيب، هذا ما كان. حبيتو ناكلو هكاك خوتي، ما حبيتش ندير له هادوك كاع الاخرين الحوال هذاك. انا الحوت نحبوه هكاك برك، باش نقليه ما نقدرش نقليه، d'accord خوتي. Donc كي ما نقدرش نقليه obligé ناكلو هكايا برك فوق la tomate، نديرو فوق la tomate يطيب بالعقل، ندير له bien sûr les épices. وانا ندير معاكم شوية سباغيتي هادية، d'accord خوتي، ندير معاكم شوية le spaghetti وندير شوية فلفل في المقله، حنقليه برك هكايا، d'accord خوتي، ما ندير له والو. Voilà خوتي le poisson، voilà، نحيتو هاوك، d'accord خوتي، شوفوا كيفاش جا هذا. درك قلت لكم شريتو 7 اورو، وانا ندير له غير هكايا، على بالي يطيب le poisson مليح. Voilà، حطيتو هكايا فوق طوماطيش، d'accord خوتي. وانا واش ندير له؟ كاع les épices، مازال الملح، d'accord، ندير له شوية كمون. حبوباتي ما جبتش même pas المغرفه، والله خرجني عقل. Voilà، نحركو كاع هكايا من الفوق هكايا، والاخر على بالي ما كومش تشوفوا parce que راني قعدت خوتي، والله العظيم ظهري خوتي وجعني، والله ما نقدر خوتي، سمحوا لي. Voilà، انا حطيت هنا بزاف، donc كيما يقول واحد نقدم هكايا باش ما نطولش عليكم. Voilà خوتي، وهنا او سطر هنا ندير شوية la moutarde، d'accord خوتي، ندير هكايا la moutarde يعطولو بنه، bien sûr هكايا la moutarde مليحة. Voilà، والله خاوتي قعدت ما جبتش même pas المغرفه، معليش فهمتوني. وندير شوية هدايا فيه كلش، فيه le marin، فيه كلش خاوتي. غندير له هكايا، انا حبيتو نطيبو غير هكا ناكلو. حندير له قطرة الزيت من الفوق bien sûr خاوتي. Voilà، معليش هاي طاحت. وانا واش ندير له؟ ندير له شوية فلفل كحل، يا خاوتي، هايك ندير له شوية فلفل كحل نعطي له البنه مع الكمون، هذا هو، وشوية جنجبيل. ندير له شوية جنجبيل حار، ماشي ندير بزاف شي حرق لي في l'estomac تاعي، d'accord خوتي. Voilà حبوباتي كيفاش درتو، voilà راكم تشوفوا. دوك انا واش ندير؟ ندير له شوية الزيت هكا ونرجع لكم. حبوباتي غسلت الفلفل تاعي voilà، نوجدو هنايا قدامي. وانا واش ندير هنايا؟ بقات لي الثوم، ندير الثوم هنايا في ال poisson هدايا voilà، ندير له هكايا، ندير له شوية الزيت ونديرو يطيب في الكوشة هكا يجي هايل. خير ما نديرو هذوك نقليه ولا نديرو فرينه ولا، فهمتوني كيفاش؟ هكا يطيب بالثوم، يطيب يجي هايل. وانا ندير سباغيتي هادي راهي الماء يغلي، ندير له حبه جومبو باك، فهمتوني خاوتي؟ وما ندير لها ni والو تاني، d'accord خاوتي؟ Donc هاو كي الحوت راني درتو كاع voilà، يطيب مع طوماطيش مع les épices هادوما كاع voilà خاوتي. دوك نرجع لكم. ندير له قطرات زيت bien sûr voilà. هادي moi الزيت مليحة خاوتي، فهمتوني؟ من بعد برك نزيد وحده voilà. هذا نحيها باغ، والاخرى يغلات. نروح ندير سباغيتي، ندير لها حبه جومبو. وانا من بعد باش نديرها ندير لها شوية دهان هكايا، ولا هذا ما كان حاجة خفيفة برك، ولا شوية زيت ونقدمها حاجة خفيفة خياتي، d'accord voilà. ما حبيتش نرفد ال portable ونروح جاي نمشي طفالي. دوك نرجع لكم حبوباتي. Voilà la cocotte تاعي voilà، انا نديرها على زوج، هذا ما كان voilà، نديرها على زوج ونخليها طيب غير بالعقل، d'accord خاوتي؟ حبوباتي نسيت انا ندير لها شوية قارص للحوت bien sûr، نديرها les rondelles هكاينه يعطيلو البنه برك، فهمتوني؟ Voilà ندير غير هكايا وندير له قطرات voilà خياتي. Voilà وانا ندير له قطرات غير هكايا من الفوق، يجي هايل خوتي. Voilà درك الحوت تاعي حنديرو يطيب ونرجع لكم. حبوباتي voilà الاخرى يطيب كما يقول les pâtes راه يطيب، الحوت راه يطيب، d'accord خاوتي؟ وانا ندير هكا معاكم voilà. انا نخلط وحده حمراء وحده حارة، زوج حلوين. على بالكم خاوتي الفلفل عنده les vitamines C ومليح، d'accord خاوتي؟ انا حنطيبو غير هكا بشوية زيت بلديه، هذا ما كان ناكلو غير هكايا، ما نضفلو حتى حاجة، وسط دماغ كيرا شي طحن الزيت كان voilà لي في كلف الناس bien sûr يمد البنه تاعو مع شوية سباغيتي هذيك الاخرى تاع ال régime voilà. ما نخلطلو ولا حاجة، نغطيه مع شوية الزيت bien sûr يطيب، ما كانش اروع منه. ما نديرلو بيض، ما نديرلو حتى حاجة خاوتي، انا حبيت ناكلو هكايا فهمتوني. ونديرلو حبه حمراء نشحروه هكايا، نصبغ هكايا يجي بنين. Voilà mon repas aujourd'hui خواتاتي، قريب العيد بالهنا. يا سيدي تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. ربي يكون معانا حنايا صحاب الغربة. Voilà خاوتي، c'est bon pour moi. نحادو ما ندمت بزاف، ما عندي واش ندير كاع بهذا، يقعد لي الغدوه ولا ما نحبش. انا نحب toujours ناكل جديد. ندير له شوية الزيت. Voilà خاوتي، voilà شوية الزيت هكايا يطيب ما شاء الله. هكايا ناكلو شوية خبز هكايا، جوج الاخرين تاع الخبز، ونخليه يتشحر. D'accord خاوتي، voilà ومن بعد نديكم المرميطه تاعي. نخليكم دروك بسلامه ومن بعد نرجع لكم. شكرا.